السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا البارتي نتاع الكور بالنسبة للناس ديال الجبر اس 1. الوغ وصلنا الفيديو الثاني بالنسبة للشابتر ديال النومبر كومبلكس فيما يخص المراجعة الشاملة لداكشي اللي درسناه في السنوات السابقة بالنسبة للنومبر كومبلكس. الحصة الفايتة شفنا فيها لا فورم الجبريك، وقلنا ان لا فورم الجبريك كتكتب على شكل x بلس اي y، حيث ان x وهي لا بارتي ريال وان y وهي لا بارتي ايماجينير. سي تري بيان. دابا غادي نشوفوا وهي لو بوين، واحد الايماج ديال النومبر كومبلكس اللي كنرمزوا لها ب ام ان اكسيتيرا. الوغ عندنا ام الاحداثيات ديالها وهي اكس ايغريك، حيث اكس وهي البارتي ريال و ايغريك وهي البارتي ايماجينير. هاد لو بوين ام هادي كتسمى لو ايماج دو ان نومبر كومبلكس زد، يعني الايماج ديال النومبر كومبلكس زد اللي عندنا. سي تري بيان، نقدروا ان نمثلوها في واحد الرابور اللي فيه دو لاكس او اكس او ايغريك، وهاد دو لاكس كيتسماو لاكس ريال اي لاكس ايماجينير. سي تري بيان، نقدروا اننا نمثلوها هنايا. هذا هو كيتسمى لاكس اكس وهذا ايغريك. دونك هذا لاكس اكس هو كيتسمى اكس ريال، مزيان. وبالنسبه للايغريك كيتسمى اكس ايماجينير، مزيان. الو دونك هنايا الاحداثيات ديال ام، نديرو ام. دونك هنايا هي ام، دونك الاحداثيات ديالها هو اكس ايغريك. اذا درنا الاسقاط تعطينا هذه هي المسافه اكس، اذا درنا الاسقاط هنايا تعطينا هذه هي المسافه ايغريك. سي تري بيان. قلنا ان اكس و ايغريك ابارتيان ا ار على حساب النومبر كومبلكس، تقدر تكون 10 8 9 اكسيتيرا. الوغ بالنسبه للاسماء فان ام كنقولوا لها لو ايماجينير دو نومبر كومبلكس زد، او كنقولوا ام انها دافيكس زد، يعني او كنقولوا ام دافيكس زد او ايماج دو نومبر كومبلكس زد. سي تري بيان. دونك وبالعكس زد كنقولوا لها اي لافيكس دو بوين ام. صافي، بالعكس يعني الا بغينا نقولوا هاد زد هادي فانها لافيكس دو بوين ام. سي تري بيان. اون نوتي زد ام. دونك هنايا كنرمزوا لها بالزد وكنحطوا الرمز ديال لو بوين اللي عندنا، الايماج ديال النومبر كومبلكس اللي عندنا هي ام زد ام. سي تري بيان. الوغ نكملوا لا ديفينيسيون ديالنا. عندنا اي وهي لا ميليو ديال القطعه ا بي. دونك افيكس دو بوين زد، دونك يعني لافيكس دو بوين لافيكس دو بوين اي، يعني زد دو اي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لافيكس دو بوين ا زائد لافيكس دو بوين بي مقسوم على جوج. دونك هادشي راه باين. سي تري بيان. دابا نشوفوا الموديل. مزيان. الموديل اون نوتي زد وكنحطو بحال لو فالور ابسولي. مزيان، هذا هو كيتسمى الموديل، او كنرمزوا له ب ار. تقدر تلقى انت في ليكور رمزك البروف ار. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لو غاسين ديال لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. مزيان. وهو هذا كيكون ابارتيان ا ار. الوغ نحاولوا اننا نشرحوها في الرسم. الوغ الا جينا نقولوا لو موديل وهي المسافه اللي كتكون مسافه ما بين او وما بين لو بوين اللي عندنا ام، هذه هي اللي كنقولوا لها لا بارتي لو موديل ار. سي تري بيان. الا جينا نشوفوا ار، دونك نقدروا اننا نستنتجوا هاد لا غولاسيون. حنا بغينا المسافه ار، دونك ار شحال كتساوي لنا؟ هنايا نحاولوا اننا نخدموا هاد المثلث هذا. هاد المثلث نحاولوا نخدموه. دونك هاد المثلث هذا، دونك هاد المثلث غنخدموه. دونك هاد المسافه عندنا شكون هي؟ هي الاسقاط، هي ايغريك. مزيان. وهاد المسافه هذه عندنا هي اكس، ها هي. مزيان. نقدروا نطبقوا خاصيه ديال المثلث. اش كيقول لك؟ كيقول لك الوتر او كاري، يعني ار او كاري وهو الوتر، اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الضلع اكس او كاري زائد ايغريك او كاري. هادشي باين. الوغ الا حيدنا
هاد الوتر حيدنا له الاو كاري، خاصنا نديرو واحد الغاسين هنا. مزيان، دونك كنستنتجو ان ار كتساوي لنا الغاسين ديال اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. سي تري بيان، حنا استنتجنا. دونك دابا نشوفو لو كونجيغي دو ان نومبر كومبلكس. alors on a noté z bar. دونك عندنا واحد النومبر كومبلكس زد كيساوي لنا اكس بلس اي ايكغيك. لا النومبر كونجيغي ديالو كنرمزو له بزد بار، كنحطو بار فوقو، حيث ان بلاصه البلس كنردوها موان. سي تري بيان، هذا هو النومبر كونجيغي. الوغ هنايا النومبر كونجيغي باش اننا نستنتجو لا غولاسيون ديالو خاصنا نحددو اول حاجه لو ايماج ديال نومبر كومبلكس ديال نومبر كونجيغي ديالنا. الوغ غنجيو نحطو هنايا. الوغ عندنا امبريم هي دافيكس ديال نومبر كونجيغي زد بار. صافي. الوغ هاد امبريم شكون هي؟ سي سامبلومون هي لا سيميتريك دو بوين ام بارابور ا لاكس اكس، يعني كتكون سيميتريك. مزيان، سيميتريك بارابور ا لاكس ريال، يعني الا كان هنايا هاد المسافه كتكون اكزاكتومون هي هاد المسافه تقريبا. مهم اننا نفهمو. دونك هاد لاكس تنزل يعني ناقص ايكغيك. مزيان، دونك هذه هي لو بوين ام بريم اللي الاحداثيات ديالها شكون هما؟ الا درنا الاسقاط هنا الاحداثيه ديالها اكزاكتومون اكس ما يتغيرش، بينما هنايا المسافه ايكغيك هي هذيك، ولكن هنا موان ايكغيك لان نازلين لتحت. دونك هنايا الاحداثيات ديالو هما موان ايكغيك. دونك هنا نقدروا اننا نستنتجوا القيمه نتاع زد بار. دونك زد بار شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اكس ياك ناقص اي ايكغيك، لان عندنا الناقص. سي بيان، داكشي اللي عندنا هنايا في الزد بار. الوغ دابا نشوفوا لو ارغيمون تيتا. قلنا نوطي كنرمزوا لها بو اغ زد كتساوي لنا تيتا، شي حاجه بسيطه بزاف. شكون هي لو ارغيمون تيتا؟ هي الزاويه اللي ما بين لاكس ريال وما بين الموديل. سي بيان، الموديل ار ها هو، لاكس ريال ال ها هو، الزاويه اللي بيناتهم ها هي. يعني كنمشيو من لاكس حتى لاش؟ حتى الموديل. ها هي، هذه هي تيتا الاتجاه ديالها، يعني هذا هو الاتجاه نتاع البلس. سي بيان. الوغ نكملوا لا بروبريتي ديالنا. عندنا لو ارغيمون زد كيساوي لنا موان ارغيمون زد بار. الوغ نجي نستنتجو هادي. الوغ ارغيمون زد هنايا في هاد التمرين. الوغ لو ارغيمون زد هنا هي الزاويه تيتا. ها هي الزاويه تيتا. مزيان، ولكن لو ارغيمون زد بار هي الزاويه. دونك خاصنا نمثلو بعدا لا موديل وهي المسافه اللي ما بين كاينه في او حتى الايماج ام بريم. مزيان، الا بغينا نشوفو الزاويه تيتا وهي ما بين لاكس وما بين الموديل. سي بيان، يعني الزاويه تيتا هي هذه ما بين لاكس وما بين الموديل. ولكن هاد تيتا هي تيتا يعني متساويين. سي بيان، لانه هذا سيميتريك. دونك هاد الزوايا خاصهم يكونوا متساويين. بما انهم متساويين يعني تيتا تيتا. دونك هنا نقدروا نستنتجوا لو ارغيمون زد بار. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الزاويه تيتا، ولكن رصا حنا الاتجاه البلوس هكا. مزيان، اتجاه البلوس داير هكا، وحنا هاد تيتا عكس اتجاه البلوس، يعني موان تيتا. يعني موان تيتا. اش من غولاسيون ما بين ارغيمون زد و ارغيمون زد بار؟ انه بيناتهم الموان. دونك كنستنتجو ان ارغيمون زد كيساوي لنا موان ارغيمون زد بار. علاش؟ الا عوضنا ارغيمون زد بار بالنتيجه ديال موان تيتا وضربناها في الموان تعطينا تيتا، و تيتا اكزاكتومون هي لو ارغيمون زد. سي تري بيان. الوغ غنكملو دابا. غادي نشوفو لا فورم تريغونوميتريك. مزيان، لا فورم تريغونوميتريك قلنا نوتي زد كتساوي لنا لا موديل دو زد عامله كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. مزيان، قلنا نوطيو كنرمزو لها او بين قوسين ار و تيتا. ار وهي الموديل و تيتا وهو لو ارغيمون. سي تري بيان. نقدروا ان نستنتجو هاد لا غولاسيون هادي باستخدام لا فورم الجبريك.
هكاك نقدروا نستنتجوها. دونك نمحيو هذا لتحت، هذا ما نحتاجوش. مزيان. حنا شنو عندنا ان زد كتساوي لنا اكس بلس ايكغيك. حتى الان كلشي مزيان. هاهي عندنا ا زد كتساوي لنا اكس بلس اي ايكغيك. سي تري بيان. هنايا ها ايكغيك ها اكس. مزيان. ها ايكغيك ها اكس. حنا اش بغينا هاد اكس و ايكغيك نحيدوهم، نحولوهم لاش لزوايا، يعني نخدموا القاعده ديال المثلث. الوغ هنايا كوس تيتا شحال كتساوي لنا؟ كوس تيتا كتساوي لنا، ركز معايا، كوس تيتا كتساوي لنا الضلع المحايد، يعني الضلع المحايد هو اكس مقسوم على الوتر. شكون هو الوتر؟ هو ار. سي تري بيان. داكشي اللي قلنا هنا. ها هي كوس تيتا كتساوي لنا اكس على ار. ار وهي زد با. سي تري بيان. زد كنديرو لها يعني لا موديل. دونك حنا استنتجنا هاد لا غولاسيون هادي صافي. الوغ حنا اش بغينا اكس نحيدوها، يعني ان اكس شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار كوس تيتا. مزيان. لا ميم شوز بالنسبه لايكغيك، هنا الضلع المقابل يعني السينوس. دونك عندنا السينوس تيتا كتساوي لنا الضلع المقابل وهو ايكغيك على الوتر ار. دونك حنا استنتجنا لا غولاسيون ديال سينوس تيتا كتساوي ايكغيك على لا موديل ار. سي بيان. الوغ نقدروا نجبدوا ايكغيك هنايا، فانها كتساوي لنا ار سينوس تيتا. مزيان. دونك حنا جبدنا اكس و ايكغيك غنروبلاسيوها في هاد لا غولاسيون ديال لا فورم الجبريك، يعني زد كتساوي لنا اكس غنروبلاسيوها تولي ار كوس تيتا، وبينما ايكغيك غنروبلاسيوها ب ار سينوس تيتا. دونك كاين شي عامل مشترك وي وهو ار. دونك زد فانها كتساوي لنا ار عامل على كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. سي بيان. دونك حنا لقينا زد وهي لا فورم تريغونوميتريك. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. الوغ كاين لا فورم اخرى اللي كتسمى لا فورم اكسبونونسييل. الوغ هاد لا فورم اكسبونونسييل فانها كتساوي لنا زد، لا فورم اكسبونونسييل كتساوي لنا زد ار في اكسبونونسييل اي تيتا. اي تيتا هذه هي لا فورم اكسبونونسييل، هذه لا فورم تريغونوميتريك. اصلا كنا كنقولوا نتوما عارفين ان اكسبونونسييل اي تيتا فانها كتساوي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا، وهذا جاري به العمل. سي تري بيان. دونك كتروبلاسي هنا تعطيك لا ميم شوز. سي تري بيان. الوغ هادشي فيما يخص لا فورم تريغونوميتريك. الوغ نمحيو هادشي، وهادو بعض لي بروبريتي اللي خاصكم عارفهم وضبطهم مزيان. هو اش هو انه الا درتي نومبر باش كيتميز لا نومبر كومبلكس، كيتميز باكس و ايكغيك بالنسبه لا فورم الجبريك، ولا بالنسبه لا فورم تريغونوميتريك كيتميز بار و تيتا. مزيان. يعني الا درنا زد في زد بار هي ار في ار، ولكن بالنسبه لتيتا كنجمعو تيتا بلس تيتا با صافي تيتا بريم. الوغ بالنسبه للقسمه زد على زد بار هادو دو نومبر ديفيرون مختلفين، فإن كنديرو زد باش نلقاو النتيجه ديالهم فإن كنزيدو ار على ار بار. دونك لا موديل ما كيتغيرش، ولكن بالنسبه للزوايا لا، فإنها تيتا ناقص تيتا بار صافي تيتا بريم عفوا. لا ميم شوز هنا اس بي، ار غتبقى اس بي بينما تيتا غادي نضربوها في بي. سي بيان. هاد لوغولاسيون هادو مهمين بزاف. دونك هادو هما لوغولاسيون حتى هادو مهمين باش اننا نلقاو لا فورم تريغونوميتريك. شي مره كتلقى هنا ناقص، شي مره كتلقى ناقص تيتا اكسيتيرا. دونك هنا كتحل هاد المشاكل كاملين. دونك تصور انك لقيتي كوس تيتا ناقص اي سينوس تيتا، واش هذه هي لا فورم تريغونو؟ لا، لا فورم تريغونوميتريك فيها البلوس، دونك هذه خاصنا نردوها بلوس. باش نردوها بلوس هاد الناقص كنديرو هاد الزوايا كنضربوهم في الناقص. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا. دونك الا كانت عندنا ناقص كوس تيتا، دونك هنا هاد ناقص كوس تيتا ما كايناش في لا فورم تريغونوميتريك، دونك كنحاولوا اننا نردوها كوس تيتا بريم، يعني الزاويه اللي كتغير، الزاويه اللي كتغير كتولي بي ناقص تيتا، وهنايا بي ناقص تيتا. الا كانت ناقص والناقص خاصنا نردوها الزائد والزائد، دونك كنديرو بي بلس تيتا بي بلس تيتا. الا كان هنايا كما كتلاحظ
ان هاد الكتابه ماشي هي لا فورم تريغونومتريك، لان اي مضروب في الكوس، حنا اي عندنا هنايا مضروب في السينوس. سي تري بيان. باش اننا نردوها نضربها في الكوس خاصنا نديرو كوس بي سور دو بلس تيتا بلس الزاويه اللي كانت اصليه زائد اي سينوس بي بلس تيتا. دونك هادو خاصهم يتضبطوا مزيان ويتحفظوا. سي تري بيان. الوغ نكملوا. الوغ نديرو بعض لي اكزومبل نديرو واحد الاكزومبل لان طولنا شويه في الكود. زد كتساوي، دونك هذا هو واحد الاكزومبل كما قلنا. زد كتساوي واحد زائد ناقص اي. دونك عندنا واحد النمبر كومبلكس غنحسبو له لا فورم تريغونومتريك، نكتبوه على شكل لا فورم تريغونومتريك. سي بيان. اول حاجه باش نكتبوه على لا فورم تريغونومتريك خاصنا نجبدو زد لا موديل هو الاول. دونك اول حاجه لي موديل ديال زد يعني كيساوي لنا الغاسين ديال لا بارتي ريال او كاري يعني واحد او كاري زائد لا بارتي ايماجينير ناقص واحد او كاري يعني كيساوي لنا غاسين دو 2. مزيان، حنا جبدنا الموديل. المرحله الثانيه كنعملو بالموديل يعني تعطينا زد نومبر كومبلكس ديالنا نعملوه بالموديل يعني غاسين دي 2 عامل علاش واحد الى عملنا يعني واحد على غاسين دو جوج ناقص اي على واحد على غاسين دو جوج. سي تري بيان. دونك بما اننا عملنا بغاسين دو جوج عطانا النتائج التاليه وحنا بغينا الزوايا ما بغيناش ارقام. دونك هادو نحولوهم الزوايا نجبدو كالكول. دونك نخدمو غنديرو كوس موان زان ديال واحد على غاسين دو جوج. دونك كتلقاها في الكالكول اللي ما لقيتها كدير شيفت وكتبطا على موان زان يعني الداله الاصل يعني الداله العكسيه ديال الكوس هي كوس ولا كي ارك. دونك هذه هي ارك كوس واحد على غاسين دو جوج. سي تري بيان. الوغ اشنو كتساوي لنا؟ دونك كتلقى في الكالكول دير كوس موان زان ديال واحد غاسين دو جوج تعطينا اكزاكتومون بي على 4. لا ميم شوز بالنسبه للسينوس واحد على غاسين دو جوج تعطيك بي على 4. دونك شحال كتساوي لنا؟ تساوي لنا غاسين دو جوج عامل على اشنو قلنا كوس بي على 4 ناقص اي غاس بي سينوس بي على 4. سي تري بيان. كما كتلاحظ انه هذه ماشي لا فورم تريغونومتريك. علاش؟ لان عندنا هنا البلس وهنا عندنا الموان. دونك نخرجوا لا بروبريتي اللي عندنا. دونك يعني نخدموا لا بروبريتي الاولى. الا عندنا الناقص كتكونوا كنديروا ناقص اي يعني هذه كتساوي لنا غاسين دو جوج عامل على كوس ناقص بي سور 4 ناقص اي زائد تولي زائد سينوس ناقص بي على 4. دونك هذا اكزومبل بسيط بالنسبه لا فورم تريغونومتريك. الوغ يقدر يعطيك بي كتساوي زيرو. اكزومبل بي كتساوي زيرو. كيفاش بي كتساوي زيرو؟ يعني اكزومبل بحال زد ايكال 5. هذه سي ان نومبر كومبلكس. يعني هنايا اول حاجه قلنا كنزبدو زد بار عفوا لي موديل. لا موديل ديال هذا وهو لو غاسين ديال لا بارتي ريال هي 5 او كاري زائد لا بارتي ايماجينير ما كايناش هي 0 او كاري يعني كتساوي لنا 5. مزيان. دونك هنايا غنحاولوا اننا نجبدوا لو ارغيمون تيتا. كيفاش نجبدوا لو ارغيمون تيتا؟ هنايا عندنا ار هي 5. لو ارغيمون تيتا هو نقدروا نخدموا غير هذه اكزومبل كوس يعني كوس تيتا اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس راه عندنا 5 مقسومه على زد بار هي 5 يعني كتساوي لنا 1. فوقاش الكوس كيساوي لنا 1 سي سولمون سي كانت تيتا كتساوي لنا 0. صافي حيت كتكون تيتا كتساوي 0 الكوس ديالنا كيساوي 1. حنا جبدنا تيتا جبدنا ار يعني هذا الا كتبناه في لا فورم الجبريك يعني كنسبقوا ار هي الاولى 5 و تيتا 0. مزيان. دونك هذا اكزومبل بسيط بزاف. دونك هادشي
تخدموا لي زيكزارسيس هادي بالكم بسيط بزاف. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال الملخص الشامل بالنسبه للنومبر كومبلكس للسنين الفايته. دونك اكسيتيرا ندخلو اكزاكتومون في الحاجه الجديده بالنسبه للنومبر كومبلكس.